وحبس، واش مسطي ولا مالك؟ القشرة ديالي راه كتقوي النظر وكلها منافع. غسلني وكلني هكاك، بركة ما تشوه فيا، راني queen بلا مكياج. ناري على زهر عندي مع هاد بنادم، راك كتلوح الحديد والطاقة اللي فيا. القشرة ديالي كتهبط الكوليسترول وكتخلي القلب يرفرف. كلني هكا ولا بلا ما تشريني. واه يا ناري، علاش كتقشريني يا لالا؟ القشرة ديالي هي العقل، هي الفيتامينات وهي البنه. غسليني مزيان وكليني بقشوري، راك كتلوحي الكنز في الزبل. هادي ما كنتيش عارفاها. القشرة ديالي اللي فيها الشعار راه كتقوي المناعة وكتسرح المصارن. ما تبقيش تحقريني وديري abonner للصفحه باش تبقاي تعرفي كلشي. مالك واش مقلوبه؟ راه هذا ال vanille الحر لحتيه. القشرة ديالي يبسيها وطحنيها، غتولي عندك احسن vanille طبيعي للكيكه. ريحتي غتعطعط في الدرب كامل. ما تلوحيش القشرة د الحامضه الحادقه. هاد القشرة راه فيها الزيوت الطبيعية ومركبات كتحمي الخلايا. حكيها في الكيك ولا ديريها مع خل التفاح للتنظيف. علاش لحتيهم؟ هاد القشور ديالي يبسيهم وطحنيهم، غتولي عندك بودره ديال البصله ناضيه. استفدي منهم، راهم كيبنوا الطاجين وخا غير قشور. اجي تسمع المعقول، الا ما كنتيش شاري الخضرة bio، راه داك الدواء اللي كيرشو كيبقى شاد في القشره. غسلوهم مزيان باش تحيدوا السموم وتاكلوا النقا وتهلاو في صحتكم.